يلا توكل على الله. يا حبيبي يلا. خلاص خلاص خلاص، اوعى اوعى شباب، اوعى شباب، اوعى اوعى شباب، يا شباب. بعيد عن بعض، خلينا تاخذ صورة. شهيد يا عم هذا. يا شباب. جوا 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 جوا، اعطيني جوا. شهيد. حجاج، بنته فروان فريد حجاج. انت شايف قديش عمرها؟ يلا يا اخوان، يلا يا اخوان، فطونا لسه. بالعكس رنجر كويس. المفروض رنجر مش مشكلة، لا مش مشكلة. بس خش خذ نفس حبيبي، خذ نفس وجهه بس. ماشي كويس. امسك المسك. حكيم حكيم حكيم، بدي شرشف بسرعة. حكيم شرشف. يلا اكتبوا له request، اكتبوا له request للاشعة عشان ينزل، حينزل زي قبل. مش مشكلة، بدنا نركب له قسطرة بس. بس يا عم. لما يتخلص من الله اكبر ولله الحمد، الله اكبر ولله الحمد، الله اكبر ولله الحمد. تعال توكل على الله بس. والله يحرق عمرك حرق. توكل على الله بس. والله يحرق عمرك حرق. خلاص توكل على الله هذا. سالم. والله يحرق عمرك حرق. نزلوا الشيالة هان، نزلوا الشيالة هان. الله يرحمه، الله يرحمه. يا شباب الله يرضى عليكم، الله يرضى عليكم، إذا بتحبوا تحبوا الله بس تروحوا لورا. يلا يلا الله يرحمه. يلا. شباب نزل لي. اقطع يا جماعة شوي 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 شوي. عمل عمل معلش. عمل عمل.